السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ انا النهاردة جبت لكم الفيديو اللي انا كنت وعدكم بيه لما قلت لكم في اخر الفيديو اللي فات ان انا عندي برضو خلطة اشد من ديت للاسهال الابيض. خلطة اشد من الشاي بليمون، اشد من الشاي بليمون. الشاي بليمون زي ما قلت لكم مفيد جدا في كل حاجة. الشاي بليمون بالثوم سواء فاتح شهية، رافع اوزان، مضاد حيوي، الثلاث مكونات دول على بعض. طيب لو الاسهال الابيض لقيناه زاد قوي قوي، برضو احنا عايزين البيطري نلجأ له اخر حاجة، بس برضو ما نتمناش عنه زي ما قلت لكم. طيب ماشي، هنعمل ايه؟ الخلطة عبارة عن البقدونس، مكون واحد بس، سبحان الله ولا اله الا الله، العشبة دي فيها الشفاء. البقدونس البني ادم الطبيعي المصاب مثلا بمرض الكلى، اللهم احفظنا يا رب مرضى الكلى كلهم، الدكاتره يقول لهم اغلوا البقدونس واشربوه. املاح في الكلى، اغلوا البقدونس واشربوه. طب الاسهال الابيض ده بيجي من نتيجه عن ايه؟ يا اما مكروب في بطن الطائر، يا اما خد علاج كتير كيماوي بيطري فتعب له كليته، وفي نفس الوقت بيظبط الكليه والمعده وبينضفها بيخليها زي الفل. اللي هو الايه البقدونس. طب البقدونس بنستعمله ازاي للطيور يا جماعه؟ طبعا احنا عايزين حاجه مركزه، بمعنى مش هنجيب حزمه ولا كنين. على فكره البقدونس الكلام ده متصدق عليه من الطب البيطري اللي هو طب الاعشاب البيطري، وطب الاعشاب اللي هو البشري. طيب هنستعمله ازاي؟ هنجيب من 8 ل 10 حزم بقدونس، بس دول كتير قوي. لا مش كتير، مش كتير، لان احنا عايزين العصارة بتاعة البقدونس تبقى مركزة. اهم حاجة الحاجة تبقى مركزة، مش تبقاش خفيفة ما تعملش معانا نتيجة. من 8 ل 10 حزم بقدونس بتحطيهم حسب ما يجوا في الحلة. هتعملي ايه؟ بتجيبي البقدونس، واهم حاجة في اللي انا بقوله ده يا جماعة، الخطوة دي مهمة. بتجيبي البقدونس بتغسليه كويس جدا، وبتنضفيه من اي اعشاب ضاره فيه ممكن تاذي الطائر في الفتره دي، لان بتبقى معدته تعبانه. يعني مثلا حشائش ضاره او حشائش عاديه او رجله، او الحاجات اللي هي ساعات بتيجي احيانا في الخضره بنشتريها من عند بتاع الخضره. طيب ماشي، بنعمل ايه؟ بنجيب البقدونس التمن حزم دول ولا العشر حزم دول، ويفضل 10 حزم، لان كل ما التركيز بيبقى اعلى كل ما النتيجه بتبقى افضل. وبنغسلهم كويس قوي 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 قوي. وبعد ما بنغسلهم كويس قوي وننضفهم، اهم حاجه النظافه يا جماعه، عشان ما فيش عقار بيتاخد فيه ميكروب او طينه او وسخ. احنا دلوقتي بننضف لهم معدتهم، مش بنضرها اكتر. ماشي. وبيتخرط، هتخرطيه مثلا ايه، مش هنقول حتت صغيره او بس، هتخرطي يقولوا الحزمه ايه 4 5 6 7 طرنشات كده اهوت. حلو. بعد ما بتخرطيه كلهم كويس قوي زي اكنك بتخرطي خضره محشي كده، وبتحطيه في حله نضيفه. وبعد ما بتحطيه في الحله بتحطي عليه الميه حسب ما الحله بتاخد، حسب حبه البقدونس دول. مش هقولك بقى لتر ولا 2 لتر، ممكن تعمليها في 2 لتر، ممكن تعمليها في لتر ونص، ممكن تعمليها في 2 لتر ونص، حسب الحله هتاخد حبه البقدونس عندك ازاي. المهم يبقى الحله مليانه ميه، عشان البقدونس كده كده بيخس. اول ما بيتحط في الميه والميه بتغلي بيبتدي يخس، وبيبقى ايه حبه صغيرين، مش زي ما بتحطيه في الحله وبيبقى نافش. اول ما بتحطيه هو لسه اخضر، اول ما بيدبل بيخس وبينزل العصاره بتاعته. اهم حاجه في الموضوع ده الحله تبقى متغطيه كويس قوي. اول ما البقدونس الميه بتاعته تغلي كويس توطي عليها، تسيبيها تاخد غلوه ولا غلوتين. واهم حاجه الغطا. خلاص طفتي عليه، ما تعريش عليه، ما تعريش عليه في ساعتها. ولو عايزه تعري عليه عشان تشوفي محتاج ميه مش محتاج ميه الكلام ده، بترفعي الحله بالغطا. الحله بيبقى فيه قطرات من الميه اللي هو بخار الماء. بخار الميه بتاع البقدونس بيبقى فيه كميه زيوت والمواد المفيده بتاعه العشبه. زي ما قلنا في الشاي قبل كده، الشاي بيتغطى عشان الخلاصه بتاعته تفضل جواه ما تطلعش مع بخار الميه في الهواء، ما نستفدش منها. طيب ماشي، غطينا البقدونس وغليناه غلوتين وهو متغطى عليه. عايزه اعري عليه، بص عليه زي ما قلتلك، الغطا ترفعيه وتميليه كده على الحله بحيث قطرات الميه اللي فيه اللي هو بتاعه البخار تنزل في الحله تاني.
نزلناها في الحله والدنيا بقت زي الفل. نستنى اللي هي تهدى خالص. هتصفي البقدونس بمصفى بحيث يبقى الورق لوحده، ترموه له مع الاكل، ترموه له مع العيش كده، او في اكل لوحده. تبسيه مع اي حاجه هتحط لهم ياكلوه مفيش مشاكل. الميه بقى بتاعت البقدونس زي ما وريتكم في الشاي بليمون، وهعمل لكم فيديو ازاي تعملي البقدونس بالميه بتاعته ان شاء الله باذن الله. بتجيبي الميه بتاعت البقدونس حوالي لتر ميه او نص لتر ميه منها حسب السقايه. لو السقايه 5 لتر بتحطي لتر في ال5 لتر. لو الطبق بياخد مثلا اكتر من 5 لتر، لتر ونص. نص الحله عملت معاكي 2 لتر، ونصها النهارده ونصها بكره. قسميها على 4 مرات لو الاناء صغير، وهتديهولهم ايه شربة واحدة ولا شربتين في اليوم. بس اهم حاجة طبعا يكون عطشان، عشان هو مش هيشربه، لا عشان تنزل معدته على الريق تغسل الكلية. ده حتى البني ادمين الطبيعيين يقولك كوباية مية على الريق بتغسل كليتك. لا تخيل بقى عشبة زي البقدونس دي، سبحان الله ليها فوائد عظيمة، ليها فوائد جبارة. بتطول الشعر عند البني ادمين. لو واحده مثلا بتتعالج من الاملاح وبتشرب ميه بقدونس كتير او بتاكل بقدونس كتير، بتزود شعرها وبتقله وبتطوله. سبحان الله، دي المعلومه دي بقى مني ليكو. وفي الطائر بتزود الريش وبتطول الريش وبتخليه يطلع على طول. يعني انت حتى لو عملتها لهم من غير تعب مره في الاسبوع، اتفرجي عليهم بسم الله ما شاء الله. البقدونس من الاعشاب اللي ربنا مبارك فيها، وليها فوائد عظيمة للبني ادمين وللطيور. فيا جماعة اقوى خلطة واجمد خلطة للطيور للاسهال الابيض هتمشي عليها برضو 5 ايام. ولو عايزة تمشي عليها مع الشاي بليمون هيبقى افضل. يعني لو الصبح شاي بليمون وعطشتيهم اخر النهار اديتيهم بقدونس، ورجعتي عكستي تاني يوم الصبح بقدونس واخر النهار شاي بليمون بعد التعطيش، شوفي هما هيبقوا عاملين ازاي. بسم الله ما شاء الله. الخلطة دي لو عملتيها مع الشاي بليمون، لو الاسهال شديد فعلا عندك، باذن الله باذن الله هيقف. وربنا يبارك لك في طيورك. واتمنى ان تكون فدتكم واديتكم معلومات قيمه. والله يا جماعه ما تستهونوا بالبقدونس، زي ما قلت لكم مصدق عليها من الطب البشري والطب البيطري. عشبه البقدونس للاسهال الابيض عند الطيور متصدق عليها من الطب البشري والطب البيطري، وليها فوائد رهيبه مهوله. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واتمنى ان انتوا تدعموا لي القناه وتحفزوني عشان اقدر انزل لكم فيديوهات جديده تستفادوا منها. اتمنى منكم اللايك والشير والاشتراك في القناه وتفعلوا لي زر الجرس. وكفايه عليكم كده، مبقاش ضيفه تقيله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.